السلام عليكم. دونك بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نحاولو نحسبو لا ليميت فواحد الحالة لوسكو إكس طون فيغ أن، الحالة الزوجة لوسكو إكس طون فيغ بلوس لانفيني. دونك غادي نحاولو نستعملو لا ميثود دي كونجيغي، يعني المرافق. دونك هنا ليميت غادي نبديو بالأولى، ليميت لوسكو إكس طون فيغ أن de racine de 2x plus 7 moins 3 sur racine de 5x moins 1 moins 2. دونك كما كنلاحظوا بلي هنايا غتكون عندنا فورم انديتيرميني، غادي تكون 0 sur 0. دونك غادي نحاولوا نشوفوا شي حل اخر. دونك غادي نميتيبليو بار لو كونجوغي، تعطينا ليميت lorsque x tend vers 1 de racine de 2x plus 7 moins 3 fois. دونك ماشي قدنا l'espace égal à limite lorsque x tend vers 1 de racine de 2x plus 7 moins 3 fois racine de 2x plus 7 plus 3 sur racine de 5x moins 1 moins 2 fois racine de 2x plus 7 زائد 3. سي بون. دونك هنايا عندنا A موان B في A زائد B متطابقة هامة، تعطينا A أس 2 ناقص B أس 2، تعطينا ليميت lorsque x tend vers 1. دونك قلنا A au carré، تعطينا A au carré moins B au carré، يعني 2x plus 7 moins 3 au carré moins 9. سي بون. هي في الحقيقة غاسين هادي au carré moins 3 au carré sur racine de 5x moins 1 moins 2 fois racine de 2x plus 7 plus 3. تعطينا ليميت lorsque x tend vers 1. دونك تولينا 2x 2x زائد 7 ناقص 9 على جذر مربع 5x ناقص 1 ناقص 2 في جذر مربع 2x زائد 7 زائد 3 تساوي ليميت حين x تؤول إلى 1. دونك هنا عندنا 2x بلس 7 موان 9، يعني 2x 7 موان 9 هي موان 2، 2x موان 2 sur racine de 5x moins 1 moins 2 fois racine de 2x plus 7 زائد 3. دونك هنايا لو كان نعوضو بواحد تعطينا الفوق صفر، والتحت عاوتاني تعطينا 4 موان 5 موان 4 راسين دو 2 موان 2 تعطينا 0 على 0. دونك غادي تبقى نفس المشكلة. غادي عاوتاني اون دوزيام فوا غادي نضربو بالمرافق تاع 2x زائد 7 جذر مربع 2x زائد 7 زائد 3، نضربو الفوق والتحت ولينا ليميت lorsque x tend vers 1 de 2x moins 2 fois racine de 2x plus 7 moins 3 على جذر مربع 5x ناقص 1. بليتو نضربو في المرافق ديال هذا ديال جذر مربع 5 ناقص 2. دونك هنايا باردون لأن كان عندنا في الأول راسين دو 5x موان 1 موان 2. سي بون. دونك هنايا 5x موان 1 بلس 2، هنا تولينا racine de 5x moins 2 fois racine de 5x moins 1 plus 2 fois هادي
هذه ديجا كانت عندنا racine de 2x plus 7 plus 3. دونك غادي تولي لنا ليميت حين x تؤول إلى الواحد. دونك هنايا عندنا اثنان نعملو باثنان x ناقص واحد في جذر مربع 5x جذر مربع 5x ناقص واحد زائد زوج على. دونك هنايا راسين de 5x moins 2 fois racine de 5x. دونك هنا moins 2 هنايا racine de 5x moins 1 plus 2 هي a au carré moins b au carré يعني تولي لنا 5x moins 1 moins 4. C'est bon. Fois racine de 2x plus 7 plus 3. هنايا نزيد غير هنايا غادي تعطينا ليميت حين x تؤول إلى الواحد اثنان في x ناقص واحد في جذر مربع 5x ناقص واحد زائد اثنان على. هنا عندنا 5x عندنا ناقص واحد ناقص 4 هي ناقص 5 في جذر مربع 2x زائد 7 زائد 3. دونك هنا كما كتلاحظوا بلي عندنا 5 عامل مشترك هي ليميت حين x تؤول إلى الواحد. هنا 2 في x ناقص واحد في جذر مربع 5x ناقص واحد زائد اثنان على. هنا عندنا عامل مشترك هي 5 x ناقص واحد في جذر مربع 2 x زائد 7 زائد 3. هنا غادي نختازلو ب x ناقص واحد تعطينا الليميت حين x تؤول إلى الواحد. هنا 2 في جذر مربع 5x ناقص واحد زائد 2 على 5 في جذر مربع 2x زائد 7 زائد 3. ونعوضو بالواحد غادي تعطينا هنايا 2 في هنا جذر مربع 5 ناقص واحد زائد 2 على 5 جذر مربع 2 زائد 7 زائد 3 تساوي 2 على 5. جذر مربع 5 ناقص واحد هي جذر مربع 4 هي 2 زائد 2 على جذر مربع 2 زائد 7 هي 3 زائد 3 تساوي 2 على 5 في 4 على 6 تساوي 2 على 5 في 4 على 2 في 3 تساوي دونك 4 sur 15 4. دونك تعطينا 4 sur 15. دونك ليميت حين x تؤول إلى الواحد racine de 2x plus 7 moins 3 la racine de 5x moins 1 moins 2 5x moins 1 moins 2 تساوي 4 على 15. نمشيو للثانية ليميت حين x تؤول إلى زائد ما لا نهاية racine de x carré moins 1
racine de x carré moins 1, 4x carré moins 1 moins 2x. هنا عاوتاني نضربو في المرافق، هذه تساوي ليميت هنا x تؤول إلى زائد ما لا نهاية جذر مربع 4x أس 2 ناقص 1 ناقص 2x في جذر مربع 4x أس 2 ناقص 1 زائد 2x على جذر مربع 4x أس 2 ناقص 1 زائد 2x. يعني ضربنا في لو كونجيغي دو راسين دو 4x كاري موان 1 موان 2x اللي هو كما قلنا بالعربية المرافق اللي هو جذر مربع 4x أس 2 ناقص 1 زائد 2x. دونك هنا a موان b في a زائد b هي a أو كاري موان b أو كاري. تعطينا ليميت هنا x تؤول إلى زائد ما لا نهاية. دونك a أو كاري تعطينا 4x كاري موان 1 غادي نديروها مباشرة ناقص 4x كاري على جذر مربع 4x أس 2 ناقص 1 زائد 2x. هنايا هادي مع هادي تمشي تولينا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de moins 1 sur هنايا غادي نديرو racine de 4x carré facteur de 1 moins 1 sur 4x carré plus 2x. درنا عملنا ب 4x au carré. Donc puisque x appartient à 0 lorsque x tend vers plus l'infini يعني 0 plus l'infini يعني x positif. Donc نقدرو نديرو donc limite lorsque x tend vers زائد ما لا نهاية نتاع ناقص 1 على نخرجو هاد 4x كاري تولي لنا جذر مربع نتاع 4x أس 2 هي 2x. 2x كانت عندنا x tend vers moins l'infini تولي moins 2x. دونك غير باش تحضروا راسكم هذا 1 sur 4x carré plus 2x هي ليميت لوسك هنا x تؤول إلى زائد ما لا نهاية تاع ناقص 1 على هنا عندنا 2x عامل مشترك 2x عامل مشترك نتاع 1 ناقص 1 على 4x أس 2 زائد 1. دونك هنا x تؤول إلى ما لا نهاية هنا x تؤول إلى ما لا نهاية. دونك هذه أول بعد هذه تؤول إلى الصفر يعني هذه كاملة تؤول إلى جذر مربع 1 وهنا زائد 1 يعني تولي لنا ليميت lorsque x tend vers زائد ما لا نهاية تاع ناقص 1 على 2x هنا 1 زائد 1 يعني 2 4x تساوي 0 لأن هنا عندنا x لتحت دونك غتعطينا 0. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد المراحل. هنا غير قضية المرافق خصكم تعرفوا كي ديروا تلعبوا به. هنايا ماشي درنا المرافق استعملناه دو فوا. كاين اللي يخدم المرافق غير من جهه وحده ومن بعد من يوصل هنا يلقى لا فورم انديتيرميني وتما كيحبس. دونك تما تزيد il faut continuer avec la deuxième يعني المرافق الزوج نتاع المقام و لو نيميراتور و لو دينوميناتور تستعملهم بزوج. فواحد اللحظة تستعمل تاع البسط وحدة تستعمل تاع المقام. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. الا كانت شي ملاحظة ولا ديروها لي في لي كومونتير ولا الا كان شي تمرين ما فهمتوش مرحبا. دونك بون كوراج بور ليكزامان.